الو دحين موجود مأكولات اندونيسيا خاص من اندونيسيا لا يوجد في نهاية العالم كله الا في اندونيسيا سورابايا. شوف زي هذا اسمه كولوكي. كولوكي يعني السمك مخلوط دقيق. حلو حمد كويس. وكمان وانجد لوبيس، هذا اسمه لوبيس. لوبيس يعني من دقيق وكثير مكونات كذا، وموجود سكري شوية، طعمه سكري زي كذا. طعمه حلو. أنا الحين قاعد أسوي راسنا حلو. وكمان موجود اسمه تاهو. تاهو إيشي؟ تاهو هذا موجود بس في إندونيسيا، في دولة أخرى ما في. تاهو يعني من فصول.